अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो जो बनाने जा रहा हूँ वो है घर में इफ्तारी दोस्तों के साथ। तो चलिए मेरे साथ आप लोगों को दिखाता हूँ। खाना बनाने से पहले हाथ धोना चाहिए। غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال أم هي الذكرى رواها رمضان؟ غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال أم هي الذكرى رواها رمضان؟ غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال أم هي الذكرى رواها رمضان؟ غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال أم هي الذكرى رواها رمضان؟ غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال أم هي الذكرى رواها رمضان؟ غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال. जी सामने नाज़रीन, ये देखें सीन, सुभान अल्लाह, बहुत ही प्यारा है।
مكة مكرمة. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر सामने नादरी ये देखे ट्रेन स्टेशन, ये जो आपको आप लोगों को सफेद नजर आ रहा है, ये ट्रेन स्टेशन है मक्का मुकर्रमा का। في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان. غردي ट्रेन की लाइन है, روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب ट्रेन स्टेशन और वो क्लॉक टावर। علق الأفراح माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سوى غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. जी सामने नादरी ये देखिए माशाअल्लाह, हम इफ्तारी करने आए दोस्तों के साथ। ये देखिए मान भाई और ये अनस भाई है। جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى الذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال. غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان. علق الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان.